هو الحقيقة ذيك كانت خدمته الله يرحمه، ومش كان هو برك، ولاد الحومه كل يخدموا كيفه. وش يخدم راجلك؟ كوباي. كوباي؟ كوباي كوباي. رجعت كيما الفيران البيض. كان يجربوا عليهم. واصل واصل. وهذه خدمة؟ هو خيتي الحقيقة قلت هكا نلم شوية فلوس وهاني قاعدة في دويرتي مرتاحة. وحاجة أخرى، الخدمة هذه راهي فيها مسوار، يزرقوا لك الزريقة ويعطيوك 500 دينار وترجع لهم من بعد يعملوا لك visite و contrôle. الحق نتاع ربي ناس طيبة وناس مليحة، عملوا معايا كل الواجب. وانت تخدم كوباية زادة؟ ليه؟ أنا مازلت كي بديت، كي حطيت ساقية زرقت زريقة وما عاودتش رجعت. اي وقداش عطاوك؟ 300 كهو. وش عملت بيهم؟ ايه عليك النهار نتاع 300، مو عندنا جارتنا احنا تجيب في السلعة من تركيا، خديت ما عندها jogging. Triple X large. كيفاش عرفت؟